طبعا انك تعمل كرسي ده شيء سهل ما فيهوش مشكلة تقريبا. المشكلة في ميكانيزم الحركة في انه يتحول لسرير، وده اللي هنركز عليه اكتر في الفيديو النهاردة. فانا هقص الاول السدايب اللي هتبقى المنزلق او الاريال بتاع الكرسي. هقصها بمنشار الطاولة طبعا لانه الافضل في تكرار القص بدون منازع، فخليني اقصهم الاول. وعلى المنشار الرأسي هقص واساوي اول جزء في الكرسي اللي هو الاجناب او الدراعين بتوعه. دي كده اجزاء الاجناب، وتقدر تعملها باي طريقة تناسبك. انا افضل للسهولة طريقة النص على النص بس باستعمال سدابتين فوق بعض بالشكل ده كده، وهستعمل الغيرة مع مسدس المسامير لسرعة التثبيت، وهضرب كام كويلة في الزوايا عشان المتانة. مش هتكلم على الجزء ده غير كده، بس دبر حالك انت بقى في الاجناب عشان نخش في الميكانيزم المهم. القاعدة بتاعت الكرسي بتتكون من 17 سدابة، مجموعة خلفية، مجموعة وسط، مجموعة أمامية. الخلفية 5 سدايب، الوسط 8 سدايب، الأمامية 4 سدايب. أي كنبة بتتفتح وتتقفل بتبقى سدابتين، بسحب واحدة والتانية ثابتة. وفي السدابة المتحركة بيكون فيه سدابة عرضية كده تمسك السدايب المتحركة كلها مع بعض، وتمنع طبعا ان السدايب المتحركة تطلع من مكانها. تمام كده كلكم عارفين. لكن عشان اعمل اريال مكون من 3 قطع عشان يطلع بقى ورا بعضه، هي دي المشكلة. الاريال بتاعي اللي هو ميكانيزم الحركة يعني بيتكون من 3 مقاسات مختلفة، 4 و4.5 و5 سنتي. يعني كل ما يكتر عدد السدايب بنقلل عرضها والعكس، وتقدر طبعا تعملهم مقاس واحد انت ووجهة نظرك. المشكلة بقى والتركة في ايه؟ ان الجزء اللي في النص ده ما ينفعش احط له سدابة عرضية من تحت، ما ينفعش مع السدابة اللي في النص. تنفع مع السدابتين اللي جنبه، اقدر احط لهم سدابة عرضية وهنعمل كده ان شاء الله. لكن اللي في النص ما ينفعش ابدا اعمل له سدابة. فازاي بدون ما احط سدابة تحت امنعها انها تطلع؟ خليني اوريكم النموذج اللي عملته عشان افهم الحركة بتاعة الكرسي ده. دي السدابة الوسط، وهيكون عندي 2 كمان بعديها، بس اللي هيتم في ال3 الاولانيين هو اللي هيتم وهيتكرر على كل باقي الكرسي. السدابة الوسط دي لما بسحبها مش بتقع من مكانها، مفروض لما اسحبها تقع اهي ماسكة وبتمشي جنب السدابة التانية، ولما بتوصل للاخر بتقف. ليه بقى؟ لان انا عامل في السدابة دي مجرى منتهي بصدادة، والسدابة دي مركب لها كويلة بنفس عمق المجرى. فبالشكل ده انا لما هتحرك الكويلة هتمشي في نص المجرى وتوصل للاخر وتقف عند المصد بتاعها. فحتى وانا بطبق الاريال بتاعي لو جربنا من غير كويله، لما بنطبق بتقع السدابه اللي في النص، انما مع وجود المجرى والكويله الاريال بيتطبق لحد الاخر بدون مشاكل. وبنفس الفكرة عملت برضو السدابة التانية، فيها كويلة في الطرف ومجرى في السدابة اللي قبليها. فكده لما اجي اسحب الاريال كله بتاعي هيفضل يتسحب عادي. السدابة دي هتقف عند المصد بتاعها، وبعدين هتتسحب معاها السدابة اللي في النص للآخر وبرضو تقف عند المصد بتاعها. ونفس الكلام واحنا بنطبق وندخل الاريال. السدابة التانية دي بقى اقدر اركب لها سدابة عرضية تتحرك معاها للاخر عادي، مش مشكلة دي، وكمان عشان تمنع حركة السدابة دي وتثبت لي المسافة بين كل السدايب. فاحنا اول حاجة هنجهز المجاري اللي في السدايب. ده تصميم ال 17 سدابة بتوعي، لان في سدايب هتكون محفورة مجرى واحد، في سدايب من غير، وفي سدايب فيها 2 مجرى. هسيب لكم التصميم ده على موقعنا www.macbacdina.com، في وصف الفيديو هتلاقوا الرابط. فخلينا نرتب السدايب حسب التصميم وبالترتيب الصحيح، وناخدهم بقى نحفر المجاري اللي بمجرى واللي ب2 واللي من غير هنسيبه في حاله. دول زي ما قلنا ال3 قطع الاساسيين للاريال، هيكونوا من ورا متساويين ومن قدام متدرجين، والمسافه بينهم نفس سماكه الخشب اللي بستعمله. فخلينا على المنشار الرأسي الاول نظبط الاطوال بتاعتنا، وزي ما قلت هتلاقوا المقاسات كلها في صندوق الوصف.
زي ما احنا شايفين الخشب كله من ورا نفس السوى على نفس الخط، لكن من قدام متدرج. يعني رقم 1 و5 و9 و13 و17 دول الخمسة اللي ورا، لكن ال8 دول هما السدايب اللي في النص، ورقم 3 و7 و11 و15 هما السدايب الأمامية. خلينا نقرب الزوم كده، هتلاقوني راسم على كل سدابة مكان المجرى اللي هعمله فيها. فخلينا نروح على التيبل سو. يفضل طبعا في الحالة دي ان اركب ريش السلامة عشان الامان، وهبتدي بقى احفر المجرى على مرتين عشان يديني سماكة 6 مللي تقريبا. انا عارف ان الشرح ممكن يكون صعب، لكن انا موجود وتحت امركم لاي استفسار. فكرة تستاهل وبرشحها تكون فكرة مشروع صغير للناس اللي بتحب افكار مشاريع جديدة. دعواتكم بقى لينا، وما تنسوش تشتركوا في القناة لو كنتم مش مشتركين، ومش هوصيكم بقى تدعموا اخواتكم في القناة باللايك والشير عشان دايما نتقابل على خير. تمام كده، خلصت كل المجاري حسب العلامات اللي كنت محددها. بالنسبة بقى للجزء اللي فوق، فأنا برضو رسمت عليه أماكن تركيب الكوايل حسب بقى التصميم اللي هسيبه لكم انتوا عارفين فين. فهناخد السدايب وبنطة مناسبة، هعمل الثقب، أركب الكويلة وأقص الزيادة. بالشكل ده طرف الكويلة هيدخل في المجرى ويتحرك جواه بسهولة. كنا شرحنا طريقة عمل الكوايل في فيديو هسيبه لكم برضو تحت في الوصف تحت. قصيت بقى سدابة رفيعة نفس سماكة المجرى، بحيث أقص منها قطع صغيرة أركبها في الطرف تبقى الصدادة اللي هتمنع خروج الكويلة. أهي سؤال أنا خالص، ونقطة غيرها هركبها في مكانها. دي كده كل السدايب بتاعتي مترتبة. عملت بقى برواز بنفس عرض الكرسي بالكامل، وده اللي هيتركب فيه ويتثبت الكوايل الخلفية فقط. نجيب أول سدابة شوية غيرها ونركبها مكانها بكام مسمار. كده ركبنا أول سدابة. هنبتدي بقى نرصص باقي السدايب، بس عشان أضمن إنهم ما يكونوش لازقين في بعض هستعمل ورق كوتشينة. أحط ورقتين تحت وورقتين فوق، كده هيبقى دايما في مسافة تسمح بحرية حركة السدايب. هرصص بقى السدايب اللي بعد كده بالترتيب، ودايما بين كل سدابتين هحط الأربع ورقات لحد ما نوصل للسدابة اللي هتركب في البرواز، اللي هي تاني سدابة في السدايب الخلفية. وبرضه هحط ورقتين وهستعمل بقى الغرة والمسامير واثبتها مكانها. نشيل الورق ونكمل ترصيص باقي السدايب، وانا محافظ كل مرة على اني اوزن المسافات بورق الكوتشينة. مهمة جدا جدا انك تسيب مسافات صغيرة بين السدايب وبعضها. هنجيب بقى سدابة نفس عرض البرواز او الكرسي وسماكة 6 سنتي، وهركب فيها قطعتين بالشكل ده باستعمال الكوايل مثلا للمتانة، عشان دي هتبقى الحامل اللي هيشيل الاريال بتاعنا. وزي ما انتم شايفين حفرت فيهم 2 مجرى متقاطعين، مجرى كده ومجرى كده، عشان هستعمل رمان بلي صغير ادخل فيه كويلة وهنركبه في المكان ده كده، بحيث يحرك حامل الاريال بحرية وشياكة. وهنثبت الكويلة بنقطتين غيرة ومسمارين. ده كده طرف الحامل بعد ما قفلناه، وهثبته بالقمط في البنك تحت طرف السدايب الوسط. برضو اوزع ورق الكوتشينة عشان احافظ على المسافات قبل ما اثبت السدايب بالمسامير، وبالغيرة بقى وكم مسمار هثبت السدايب. تمام كده ركبنا الحامل الاولاني في السدايب الوسط. نركب بقى حامل تاني في السدايب الامامية بنفس نفس الطريقة. كده خلصنا تركيب كل السدايب. هنجيب بقى سدايب خشب 3-4 مللي صغيرة بالشكل ده، عشان هنلزقها في السدايب اللي في الوسط. نقطتين سوبر جلو او غيره ومسمارين براحتك. وبعدين بقى في القطع الصغيرة دي هنركب سدابة رفيعة عشان تحافظ لي ان ال8 سدايب بتوع الوسط يكونوا في نفس المكان دايما اثناء حركتهم وهم طالعين وهم داخلين. خلينا نجرب الاريال كده قبل التقفيل النهائي. ايه اللعب؟ الله ينور يا عمدة.
دول الجنبين بتوع الكرسي بعد ما نشفوا بسرعة كده ندور الأطراف، وكمان ننعم الحواف بالراوتر ونصنفر بقى كويس جدا. نبدأ بقى نقفل الكرسي. زي ما قلت لكم انا مش عايز اطول في الجزئية دي وحاسبها لخيالكم والتصميم كل واحد للكرسي بتاعه. ناخد بقى الاريال بالكامل ونركبه مكانه. فاضل بقى جنب الكرسي، وعشان نداري المنظر ده نحط سدابة بنفس عرض سدايب الجنب وهركبهم هنا كده. ظهر الكرسي بقى قلت ابسطه خالص، وجبت مجموعة سدايب ورصصتهم جنب بعض بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، حاجة بسيطة، وفي لمح البصر قفلتهم باستعمال الكوايل برضو. الفينش بقى يرجع لذوقك ولحسبتك والامكانياتك. تقدر تلون الكرسي او تسيبه خشب، تعمله كونتر او تعمله خشب طبيعي، براحتك. انا بس بوصل لك الفكرة والتنفيذ عليك. وبعدين بقى نركب الظهر في مكانه. الكرسي خلاص نشف وزقيته وحطيته في المكان المناسب ليه، ورحت لعمه المنجد طلبت منه 3 شلت للكرسي بالشكل اللي انتوا شايفينه، 2 ماسكين في بعض وواحدة فرداني للظهر، ومخدتين صغيرين. بقى مريح ولطيف، وساعة الجد انام شوية في البريك، وبمنتهى السهولة ارجعه كرسي تاني. لو طلبت منكم ان الفيديو ده يكسر الرقم القياسي في عدد اللايكات، ابقى طماع ولا هتظبطوني؟ هنشوف. يلا سلام عليكم.